okay ايه هيك البوصار. بقى على فكرة بس فيها صار على ملح، بوقفوا يعملوا كراميل بعد لما من الازمة. لا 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 بس ضل في والله ملح و cheese، ما بعرف انسى اوضاع. ليكي نعمل كراميل، ما تزعل. العب يلا. Extra mode ولا bonus؟ Bonuses. لا مش bonus. Records، concept arts، ghost survivor، records، the ghost survivors. ايه سينموز، سينماز. Something went wrong. Shit، بلشنا نخريها. لا this is it، this is it. Okay okay. هيدي لما تخلصي Resident Evil، ما بعرف ليه الاميرة النائمة حاطين منا ايه نائمة. ليه هيك شكلها؟ كثير موتره. كثير hurt. ايه بس انه ما بحب لما يكون في ال characters هيك هيك بلبسون قصدا للفيلم، لانه ال games معمولين ل teenage boys اصلا. انه ليك it sells. انه ايه if it's about selling اكيد we can sell. بس this is على فكرة لما تخلصي Resident Evil، which is لعبه Resident Evil قبل؟ ايه على ال PC. Okay، فهيدي ال remake تبع اللي كنا نلعبها على ال PC عملوها على ال PS 5 ليبيعوا to sell. To sell. لانه هيك you can they bring you back. حلو. عجبك ال set على ذوقك اللي انت ماشي الحال، عملتيه ماشي على الرجع؟ Okay. طيب شو بننقي؟ الشاي. شو بننقي؟ مين؟ Difficulty 3 نجوم، 2 نجمات. نقي شيء سهل. نبلش سهل؟ ايه ولا شو؟ Hardcore فوت اخر شيء difficult. هو احسن نبلش سهل بعدين نصعب، ولا نبلش سهل واطلع كثير شاطر وانبسط؟ على فكرة انت حتلعبي كمان، انا بعرفك حتنظر علي هلا. يا شوي. شو؟ يلا فوت difficult. Forgotten Soldier. 4. فوت. Okay، لا ححط هيدا فيها noise cancellation لانه حقها مصاري. ما بعرف ليه عم فخفخ بسينموز. احكي. نور، فيك عم تسمع شيء؟ ايه. عم تسمع؟ لا انه بعد ما بلش، لحظة لحظة. Okay منيح. هلا عم تحكي؟ عم تحكي ولا لا؟ Okay ما حكيتي. بلا حكيت. عم بحكي هلا، عم تسمعني؟ ما انه هيك كأني عم بسمعك من ورا بيبين 3. نور. ايه انه ايه هيك هلا خلص مش رح. طب هيك بلشنا. يلا فوت. ما انا كثير بترعب الموسيقى، fuck this. طب انا بدي لحظة لحظة بس شوف، بس شوف الجو لسه بتعرف انه ليك هيك هلا رواق. Okay عرفتي؟ حطيها وشوفي. لا بدي حتى هيك اسمع. ليش منك DJ ب Grand bro؟ شو عم تعمل هيك؟ يلا zombies. ما في، it's in me. عن جد ايه بعرف. نور، فيك تشيك بال settings، ما عم يطلع الصوت عنا، بس شيك اذا في you need to activate. يمكن اذا بشيلها. معقول يمكن اذا بتشيلها بتصير بتصير عندك ال capture؟ لانه انت عم تسمع عندك. جرب شيل ال headphones. شيل. سينموز. يلا okay هلا perfect. فراي بس بطل في fair، هلا صار fair، هلا نلعب. ما فيك تلعبيها هلا اصلا. Okay okay بس ما لحظة، it's scarier. لا والله اخرى من بلا موسيقى. لا انه ما فيك تعرفي انه عادة بيقولوا لك انه ال music هيك بتلعب دور. لا لا ما خص تلعب دور، انه هلا ما بعرف وين، ما انه ما في. تعال طيب نشوف. روح خلينا نشوف شو security team بسوبر. مين بيقراهم هول bro ال collective؟ بتقري انت هيك قصص انه ما حدا بيقراهم. معي 32 ضرب 30 خرطوش، كيف بيقوصوا؟ تعال نجرب ال controls. بس ما تضيع خرطوش، بلكي ما لقينا كثير هلا. بس بدي اعرف كيف بيقوصوا. انه R2 اكيد. فيني اشوف controls bro؟ شوف. خلص بعرف something went wrong. Camera controls. Control settings. Okay. Reload carry. Quick turn. منيحة هاي. هيدي الفزعة. الفزعة. كتير exactly exactly. Okay switch ammo attack هذا zombies. بتأمني انه ممكن تصير zombies اثنين؟ هيك انا الي فترة انه هيك عبالي يصير انه apocalypse نهاية، بس zombies في ناس كثير بتحب انه بحضر عندي my backpack هيك جاهز. Doomsday. وين بيتك؟ وين، بمدينة ولا؟ It differs كثير اذا بمدينة ولا حينتك وجهك. ما. بنلاقي شي طريقه بنهرب فيها. ما بعرف، do you think احسن تعمليها بتزبط your chances of survival اكثر بضيعه؟ اكيد. لانه less people. اكيد، ايه. بس انه less resources. yeah، exactly. بس اذا انت بتعرف شو تعمل، عندك ايه، بس تخيل عم يلحق build and collect وهيك survival. بس تخيل عم يلحقك مختار البلدية بالضيعه وما في حدا غيركم وفي بيك اب واحد، انه هي لا. لا لا، انا I have skills، I have skills، ماني قاعدة هون. survival skills. هيدا مين؟ هيدا حدا معي؟ بلش قتل، يلا بلش قتل. بس شو معناتها هيدا اللي عليه؟ ليه ما عم بيموت؟ okay، you need to okay، collect the bag. عم جرب سيب راسهم بس. راسهم ولا قلبهم؟ ليه قلبهم؟ وما في ولا فيلم zombies قالوا على القلب، لانه بيسمعوا وائل كفوري يعني. بس شو الشيء اللي كانت حاطينه؟ okay سهل. وائل كفوري. ليكي كم ضرب راح؟ في شيء غلط، عم تعمل شيء غلط. شو كنت عملتي؟ combat knife، nice. upgrade gunpowder، take out، combine، combine، combine. وين بدك؟ ما في. scares me a bit. طب لحظة لحظة، take out combine مع شو؟ مع هيدي؟ اي كانت. طيب خلص، بس انه فيك او لازم تقرب اكثر. لا ليك، بس كيف؟ how can you equip this؟ take مش الحال. okay، take out. okay، هلا هون بتعملين combine، بحس combine مع هاي ولا لا؟ ما فيك هلا combine. okay، بس معي صار شيء. okay. بعدنا على الجنب. بس كيف في can you equip هيدي؟ شو الوضع؟ controls معلم. طب خلص حقوصهم، بس ليك معنا 30 ضرب بعد. قرب قوص او خنجر، ما فيك. خنجر؟ اكيد حتقولي خنجر؟ اجي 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 اجي. بس ليه بشي براسه؟ shit. طب لا، طب شو بدي اعمل؟ بدي اعطيني، قولي شيء مفيد. هيدي حتى okay okay okay. unequip، examine، combine، بشو؟ examine. طيب شوف examine. unequip يعني I'm already equipped. لا لا، في شيء غلط، في شيء غلط. معي صفر. ليه هيك عملت؟ لحظة. خلص خلص، هيك code code هيك. okay، بس هيدي وحده بقى bro، شو عملت لك؟ انا زمان قتلته. bye نور. لحظة. حلوين الزومبي. خدي لين، بعدني عايش. thanks. ليه عم تقولي لي اخسر؟ ما ماشي بلكي. okay okay، اذا مين تعتقدي من حدا من عائلتك اذا انعض ما حيقول عبال ما يتحول؟ في عندي خالة كثير. خالك خالك بيعملها؟ خالتي. خالتك بتعمليها؟ بتعملها؟ okay okay. شو هيدا؟ demons have ليه بعدهم على النار؟ bro شو عم بصير؟ لك انا محله بركض. انه ايه هيدا اللي عم بعمل ما معي ضروبه. شو هيدا؟ first aid. spray. okay okay okay، gun، take it، take it. okay، first aid، first. 16 bullets معك، منيح. okay، ما فيهم يفوتوا بواب. هيدا احلى شيء بال zombies. Fuck this. بعدني عايش، what؟ ما هم ليه ما في يضرب man؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ please، شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ okay okay، الحمد لله متت، like that was a save. You are dead. You wanna try? هات. جربي. هات لنشوف. ما تروحي 30 ضرب مثل ما انا عملت لاني حمار. I'm okay gonna okay try. okay. I'm gonna try. بارد، nice. شو عم تشرب؟ تاخذ وقت. انت شو عم تشرب؟ ما فينا نقول شو عم نشرب لانه ال brand. Sugary drink. Sugary drink that is fizzy and made by a large corporation that controls our life. okay okay، يلا فوتي فوتي، ما بدنا القصة، يلا يلا، skip skip skip. اذا بتربح اكثر من كثير حتعير معي. لكن تعالي انا ال document بلكي بفيد، ما بعرف انه بلكي بقول لنا شيء اخو منيوكي. فيك معقول؟ Security. Many members of the NAS security team were infected with the virus that leaked out. Among the infected members, some were wearing bulletproof anti-person. بس عم بخبرني bad news. Okay, thanks. Okay. يلا روح، موفق. ما بدنا نقوصهم. Okay بس كيف بدك تقربي لهم؟ لا لا. شو؟ لا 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 لا، شو عم يعمل؟ شو عم يعمل؟ روق شوي. اوزي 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 اوزي. Okay خدي خدي ال combat knife. ايه بدك تكبسي take out، okay بعد كمان take out. Okay. عندنا منيح slots بس. ايه. Okay. الوان الوان الوان. Nice. Okay هربي هلا لانه الباقيين. بس لازم كنت لا اخذت هيداك الشيء. هيدي مثلا نهرب منها مش طريقة، ما فينا نهرب يا الله. ما فينا نهرب، ما فينا. Okay حتموت بعدين كثير danger. يلا قومي قومي. هيدا بخوف كثير bro. اذا روحت رومتك على نفسها ولعانه. بخوف بخوف كثير. Oh my God. لا لا مستحيل، كيف عاملين هيدي ال level يعني؟ بخوف كثير، ما فيك ما فيك. طيب شو بعمل؟ مت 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 مت. لا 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 انا برفض هيك نخسر. ولعت مت مت حريق مش حيلا يعني. انت اللي عندك survival skills انت؟ شو حتعملي اذا بتهجم عليك جثة on fire؟ Okay شو حتعملي بالحقيقة؟ ليك ما فكرت فيها صراحة. انه ايه؟ انه ايه؟ صعب شوي. اف ما بعرف انا بحس في ابن عمي بالضيعه بيبني قصص من الخشب just in case انه حدا هجم علينا. هو قصده ناس من غير طائفة، بس بعدين بتزبط يعني على zombies كمان. ما بعرف من وين؟ بشحيم الضيعة، ضيعتي. شوف ليه؟ ماشي. خير. Nothing. Okay okay okay. إذا بالمدينة وين بيتك كيف بالمدينة؟ صارت 32 bullets؟ إيه كانوا 32 ما مش 30. إيه كيف وين قاعدة بالمدينة؟ بيروت. Okay. بناية عالية؟ ايه. بتعتقدي إذا صار zombie apocalypse تحملي سلاح لتقوصيه؟ Would you have the heart? Zombies. انه هلا ethically خلص zombies. ميتين ميتين، طب شو بدك؟ Okay okay true true. No انت ما بتقتل؟ بلا بس انه ما حدا بيحكي بهال moral dilemma. شو؟ كاتانا. كاتانا؟ اف لا ايه بس this is personal، يعني بدك تفسخيه للشخص. حلوة حلوة الكاتانا. بس كثير everyone thinks they're gonna survive by the way، هذا اللي بيضايقني. انه you have to hope، يعني انه خلص ايه صار زومبي هيدا بدي موت، انا ما بدي ما بدي افكر هيك، بالعكس. Okay okay. Survival، ما نحن already هلا عايشين. بحس انا حظي ايه بس حظي كثير خرب، بحس انا من هول اللي بينعضوا بالغالب لما يفتحوا باب. عرفت انه هول بحس بالحقني شي كلب. عن جد كلب زومبي؟ زومبي. انا هلا بدي cutie قاعدة. طب لازم يكون في control، استعملي شيء ثاني man. قولي اني بطل please. ماشي حالك. Okay هلا خلينا نقطع بس هيداك الشيء، ليه على فكرة فيني سيبه من هون. او ليك؟ شو؟ جربي جربي. لا لا ما شكله، ما شكله، ما تجرب بقى، ما تجرب بقى. 5 bullets. ما في فوت، ما في ليكي، ما في فوت باب. That's glitch، it's glitch بال game، ما في فوت، ما في فوت. ليكي فينا نقصه من هون بالرياحة. شفتي ليك؟ Yes. Go get the gun. ايه من هون مزبوط. Okay first aid spray ضروري. Item taken. Okay. How do you لا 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 شو؟ Wow عمو ما اخذت ال gun. ما خلوني كثير طلعت عوني. Okay لحظة. طب معي ثلاث دروب وقر. طب قتلناه لهيدا على شو كرمال شو؟ ما بيطلع لك collectible لما تقتلي هيك حدا؟ عندك شو عندك بعد؟ شو هيدا خردق؟ انه انه شو بخشت له راسه مضروبة. تنت ليك ليك ليك. تنت. بده تظبيط اسنان هيدا. مثلا هلا عدك ما موت شي زومبي. ما على فكرة that doesn't make sense. ما هيك؟ شو جماعة Resident Evil؟ ايه؟ okay يلا. فهمونا شوي بس. طب انه ايه خلص بتضل ما بقى ما عم جرب شيء. جربت كبسهم كلهم بلكي بيضرب. بس انه it doesn't make sense. Gunpowder مع high grade gunpowder معقول يعملوا شيء اذا بنعملهم take out؟ Combine. لازم. Okay. Acid round شو هيدا؟ Okay. Okay combine. ما فيك بقى. ما فيك ت combine معه. طب فينا نهرب؟ Okay كثير دبرستني هالمرحلة. فينا نلعب وحدة ثانية؟ انا فينا difficult حلوة. Let's start with the easy one. بس هلا مبعوصين قدام العالم لانه شايفونا قد ايه اكلنا شو خرا. بدنا نعمل طيب؟ Sorry guys. انت حتلعب الخفيفة، انت تتبهدل يا ابني، ما بدي. Okay okay بتبهدل. ليه لابسة؟ شو لابسة؟ شو بدك؟ It's my character. It's your character، هيدا character ك اللي فت علينا ب character. حلو. Runway؟ طيب. نشوف. Here is a tale of a future that never was, of a night that never dawned. Ooh. Father and mayor. حط X. Okay okay يلا يلا يلا. Bro, that's كتير- intense. كتير. هيدا مش زومبي. حطيت لي بيك يمكن. Okay. استاذي. I can relate. كيف علاقتك؟ What the fuck؟ كنت جاي اسال كيف علاقتك مع بيك وانت طلعتين واحدة I can relate. حلو كتير. حلو حلو. Let's see. شو هيدا night؟ شو بيعتبر هيدا ال outfit؟ Night gown ولا هيدي ده سهرة ولا outfit هيدا لا؟ فيها سهرة هلا انه ايه فيك سهرة، فيك تنام فيه، فيك ليك شو تشيل هالمرحلة؟ عادي بمكتب. عادي مكزدر. هلا وين بدنا نروح بس؟ جربي بريمي بريمي بلكي تاني ميل تاني ميل تاني ميل. X. Letter to the director. Who cares? Bye bye bye. Bye bye. X X X. Okay bye bye. فيك تركضي بهذا. Okay. لا that's على المحل مضوى. I think you can do something there. لا بس هذا محل تتسقف. يي. والله ما طيب شو بعرف. حابسيني بالأوضة؟ لا يمكن طلعوني. طلعوني. حرية حرية. جرب. لا رجع روح لهونيك على ما في، ما البوكيت. في. لا لا هونيك. Okay. There في شيء هون انه مزبوط it's less difficult هالمرحلة. Okay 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 okay. بس مش انه نفوت بالحياة. X. Okay على فكرة لا okay okay it is more relaxing تلعبيها بلا صوت صراحة، بس لانه خوفينا. الوان الوان الوان. ما بتحس بال suspense وبالهيدا. ما لا هو روق ارجو شوي. طيب روق روق. لك انه ايه بس حيضلوا يلحقك. You have to get rid of him. It's gonna get worse، انه اكيد ما حي. طب كيف هيك؟ شو طب هيدا؟ كيف ليش الواحد شكله فيه هيك؟ يعمل هيك؟ عم تاكلي خرا على الاخر. Nice. Thanks. على فكرة ما فيك لا حسن، ما فينا نكبس ولا شيء. ليك يا بدين انا انت خسري bro، انا ما خسرت بعد. طب روق روق، طب ما بصير هيك، it's too hard عن بس جد، can you- عن can you جد. press ما فيك something؟ تعمل شيء، عم بعمل بلا كبس، عم لا كبس. Bro ليه هالقد عم لازم يكون كبس. Detail؟ ليه عم بشيل مصرانة هالقد clearly؟ Okay okay ثاني. على فكرة لا بدي اجرب موت قصدا وشوف انه اذا ما بكبس شيء اذا بتموت اسرع. بعيشوك اياها. لا أو ليك؟ ايه بحس بعيشوك. Okay okay تعال نجرب again. Yeah ما حلعب story mode، story mode بحسهم بيزهقوا. بدك نلعب story mode؟ انه اذا هيك عم نكفي عم نخسر كل كثير خرا شوي. نحن. لا لاحظت؟ مشكلة يعني. معك معنا منيح. Get to Ben's cell. view map لقلك. ايه نحن هون. بدك تنزل لتحت. تروح من هون front hall تحت orphanage front yard. وين ال cell؟ والله تحت يمكن شيء. okay، إيه. هلا بنشوف يا okay. كيف كنت عم تركضي؟ مين ده؟ هيدي بيي. قتلتيه already. okay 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 قتلتي بيي. bye dad. ايه ما في اخلاق بال apocalypse، هذا الجيل ما بيحترم اهله. لك شو لابسه؟ okay okay ليك. okay okay لك خلص يا خيي، ما خلص. خلصوا ال bullets. لا لا ما لا، ما ما. بعد ما بعد ما هيك ما هي طيب this is okay why it's عديت كم وحده صاروا 5 bullets for each zombie. 5. شو عم تعملوا؟ انه كم بدك تطرقي واحد 5 headshots يعني؟ إنه شو يعني؟ It's too much bro، too much. ما بعرف انه فرد 5 طلقات بالدماغ، انه بيتكدسوا الطلقات بمخه يعني خلص ما بيصير 5 طلقات اصلا. طيب هن بفوتوا بيطلعوا ما بظن بيجيبوا. ما هيك؟ صح. okay هلا هيدا البشع اللي قتلك من شوي. شو بيقرف شكله. bro من وين اجى not هيدا؟ fair، not fair bro. شو من ورا؟ من ورا عن جد شو هاللعب الخرا؟ هيدا ما مات؟ bro خلص خلص ما فيكم اثنيناتكم هيك. قد ايه نحن خرب. okay okay ما حكبس شي ليك. هاي كارما okay okay قتلت okay بيا okay لأنه okay بس it's too many لا لا bullets. في شيء غلط، في شيء غلط، عم نعمل شيء غلط. لا معقول قصدك انه نقوص بالقلب مثل ما قلتي؟ طب جرب. مش حنقوص بالقلب، seems romantic. لسه طلعت هيك يا الله تحت. داي ليكي ما عم بكبس شيء. ما same same قلت لك عم شوف اياها. عيني ليك ليك قد ايه up close خلص. okay رح ارجع اجرب، sorry انا ما I'm not giving up on it هالمرة. عندك الناس اللي بيستسلموا لما يصير zombie apocalypse، انه خلص بيقعدوا بالبيت وبيجيبوا له اكل. مين بده يجيب له اكل؟ zombies لا انه ديليفري. مثلا انه اذا عندك مثلا انه مصاحبه او مجوزه او whatever، انه they depend on you, they have to play إيه، انه إيه. hunter ومدري شو. اكيد couples هيك بصير في عندك واحد واحد هذا اللي ما له الشاب اللي ما له جلد بشرفك babe روحي اوصي اثنين zombies. اوصي انه روح عني ناقصني انا. لا بس لانه لازم تاخذوا turns مين بيقوي ال zombies وهيك. إيه، اكيد ما هي That's how a real couple should إيه، function. إيه. كل حدا بيقتل حدا كل يلا يوم. تعي. okay okay let's go. please جرب قوس على القلب على هيدا. طيب طيب okay okay I'll try, I'll try. اقول كيف اقول لك اذا بده يصير zombie apocalypse شو حكون السبب؟ انه nobody expected كورونا تكون هيك. شو؟ فينا نقول اسمه هون؟ ما بعرف ما بعرف، بس لا عن جد مش هو، لا لا عن جد ما حدا عارف. ولا يمكن على ال sound لقطك، ما بعرف. ما بعرف. لقطك على ال sound، لقط لك sound ك خلص. لا okay okay هي كثير قرب. okay على القلب، على القلب هون القلب. ايه ما صار، ما عمل شيء، ما عمل شيء bro. okay بلكي الاجر مثلا اذا هيك دسمة. طب بس at least لازم تقدر تضرب او انه هيك. ايه ما هيك box يعني بس يبع انه ركبتين. okay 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 بس بلكي شو هذا الشيء؟ روح عليه. على ال knife okay بترجع بتاخذها. okay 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 cool cool. طب ايه رجع خدها bro، رجع خدها. عمي عم يقول لك شفته؟ السلام السلام عليكم. عرفتي لما تموت الجثة ما بتضلها عم تتحرك بعدها ب7 دقائق؟ في dead bodies بينزل منهم خرا. gases رجع قام رجع عاش. لا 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 شو هاللعبة الخرا، ما شو النفعة يعني؟ okay run. انه كيف فيك تقتلي حدا؟ Then it's about the head. رح اخذ الخنجر. Okay، so لما كان عم يعمل هيك، هيدي معناتها سنعود بعد قليل تبع بعدني راجع. سبيس تون قناة المستقبل. طيب شو بتلعبي عادة؟ بتلعبي هيك؟ It's too anxiety inducing هول القصص. Already حياتنا هيك بحسها، فلا I tend to I tend to go to another. بروح على شو بتلعبي games عادة؟ ليك بس كون معصبة كثير بلعب Call of Duty صراحة هيك. بتفش الخلق؟ ايه بفش خلقي، بقوص شوي عالم. بس zombies وهيك خلص كثير it's too horror for me. يلا ولو ما مات قاعد راس هلا بعد. يا الله مستحيل. هلا بيجيك هيدا اللي من ورا. لا لا هيديك لانه ما كنت قلت له وقت. مستحيل يكون بدك 10 ضروبه على كل حدا. Doesn't make sense. Okay جاي؟ لا okay بعد شفت. Okay خد هيدا again. Okay منيح قتلناه بس هي ثاني. بس على فكرة لو كنا عارفين انه فيك تاخذ ال knife كل مرة من حدا بهديك بتصير انه خلص كنا ما خريناه هونيك وقتها. هلا okay اوه في kids بالدق. It's creepy. معقول هيدا ال kid هيك خلق هيك؟ هيدا ولا هيدا جنين؟ هيدا جنين. I don't want to make a political statement, but this is what happens when you don't abort people. You should abort kids. زي شكله. Can we say that على سينما؟ ولا we should respect all babies أو شيء؟ No. All babies lives matter. That's women's right. ايه صراحة. بس إذا أنت إجاك هيك ولد، هيك رزقة. شو هالتخيلات تبعك؟ Thanks يعني ما بدي. إجاك هيك رزقة شو بتعملي؟ لا. لا يا. هيدا أنا لما فيق بالليل أشرب مي، لما أشرب مي ما تكون هيك فايقة. كباية مي بكون انت ايه معقول انت بتفيق بنشعات يعني؟ مي هيك حسيت عمل. Okay okay هاد العبي. خلينا نشوف. معك ضرب بس هيك اعطيتك ضرب واحد. Okay نطلع لفوق معقول. لك كأنها اكلة قتلة صارت هي، عم شفت موجوعة. شو عملت فيها للبنت؟ انه ايه عضها زومبي يعني. بس كثير ضايقني انه لما يعضك زومبي ما عن جد بتموت. It's fucked up. ما هيك؟ جربي نطي ولا في ايش عشير؟ لا هيدا حدا؟ ولا هيدي بس backpack؟ هيدا حدا على backpack. Okay. Did he die? I killed him. من ضرب واحد؟ انا استاذة طلعت. شو اللي استاذة بدها؟ ما بعرف، بلكي كان انسان عادي. لو كنت عم تنينا نقتلهم من قلبهم. حطي حطي هون شوفي. Okay بس نقي، بس نقي wisely لانه يمكن ما فينا نرجع نطلع او شيء. Handgun ammo اكيد. اي شفتي item taken you can select one او شيء. Okay. ايه منيح we selected. انا اخذت هذيك مرة first aid spray. Okay طلع حواليك بس. كثير مزعجة قد ايه ضيق ال angle، فكثير بتخاف انه وينك؟ Okay هون في key كان معنا. How do you شوفي بال inventory او شيء. كيف بنطلع ال inventory؟ ما بعرف نسيت. ضاعت. L1 L1 لا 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 لحظة sorry. في key لانه لقينا key. Let's open the door. يمكن لازم تروح على محل تستعمل، ولا is that the door؟ تعال نشوف غير محل. يمكن من هون هيدا ال key، هيدا هون هون. إيه. يلا انت اعملي هالشيء، انا ما بيهمني نفتح ابواب. Use. Freedom! Freedom انا بيطلع لي كثير قصص اكيد. انا شو كنت عم اقول لك؟ Okay okay انا مستنعة. لا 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 انا رح موت منهم هدول. لك عادي بتصيبيه، بتصيب. انا I believe in you لين، ولو مش لانه عم بخرى تحت انه يلا يلا. ايه ايه وينه وينه راح؟ لك تحت تحت، ما حيصير فوق. ما رح يصير؟ بلا بلا صار فوق، صار فوق. روق روق، سكر سكر بسكر الباب. okay فينا نستجمع كوانا رواق. okay خلينا نفكر باستراتيجية ثانية. okay معك كم ضرب reload اول شيء؟ كاري كاري. okay في ثلاث كلاب وزومبي، واحد بالناطور المدخل ما بعرف، بس انه بدنا نقتله. ليه بعد intense كان nice. حرام ال doggy. طب see كيف في اقتله انا هيك؟ لا بس قلت عادي تقتل ايه الزلمة مع زومبي يعني، مع لا مع اساس زومبي، يلا اقتليه يلا مع زومبي. مين هيدا؟ run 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 run. ما عاد قهر بكل اللعبة. يا الله حرام ما تقتلي كلب. كثير intense، كثير كثير intense، هجم علي كلهم see اي مستحيل. لكن نحن فاشلين كثير بهالشيء. This game is not for me. لا لا لازم نجرب. لحظة لحظة. Story mode كنت بدك تعمل او تعال شوف، تعال شوف. Too much. شو Resident Evil شو عاملين؟ بس ليه هالقد عم نخسر؟ Okay I think story. حط continue by the way، ما بعرف لمين اللعبة، ما بعرف مين كان عم يلعب. تعال نجرب. تلعب انت ولا انا؟ لا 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 انا هيك. على فكرة في شوف في 6 دقائق في timer يا الله. يلا record 6 minutes until the start. Until شو detonation. Bro. Okay ليك قد ايه معه اسلحة. هذه يمكن اخر مرحلة على فكرة بال game، وفت عليها دغري كثير انه عم فوت شو صاير؟ كثير انه عم تحضري تايتانيك هي عم توقع هيدا. Okay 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 وين بدي اروح؟ 6 من 5 minutes، شو بدنا نعمل؟ بدك ترجع على هيدا تحط شيء. اوليك؟ ايه شو؟ جرب هدول ال two chips اللي تحت. ايه معقول؟ Joint plug؟ او لا شو هذا sex toy؟ Use. Yes. Okay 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 شو هيدا نحن بالمرفأ؟ عنبر رقم 12 live. شو؟ Trauma Trauma. This is literally we don't literally live August 4. Okay. ليك ملا هيدا دود يلا. شو؟ Fuck. عندي تشبيه لك كمان. Please. هذا هيلغى ال show اذا بنقول لا ما في يكون. ليه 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 الناس اللي على النار ليه بده يكون عم يولع؟ بس انا هيدا اللي بضايقني، انه ما ضروري يكون عم يولع. Suspense خلص. انه it doesn't add much، بس انه كثير ببترب انه واحد والع وبعده ماشي، which is my mental health يعني هلا هون. ليك ليك بفهمك كثير. ليك كيف. Okay okay فرد. Wow كثير. Okay بدك تهرب منه. لحظة لحظة. Okay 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 flamethrower. هو ولعان النار كيف بدها عم على فكرة كيف عن جد make sense كيف انه ليه ما عم ساعده يعني. مثلا انا هلا عم تعطيه more power. Man, this game does not make sense. بكرهكم Capcom. مين Capcom بيعملوها؟ هلا بلا ما يهجروا كل اللبنانية ب Capcom من ورا انه هلا قلت لهم اللعبة ما منيحة. هيك okay. تجربي؟ لا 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 شو هيدا؟ انه شو هيدا؟ طب خلينا نجرب اخر وحده بال bonus Okay. ونقضيها على خير، انه نحن جربنا اللي علينا. ايه عن جد يعني بس اقول لك بتعدي ب zombie apocalypse مع رفقاتك؟ I'd rather not. ليه؟ كثير وجع راس بصير. شو خلص؟ وجع راس. لا something ايه شو؟ وجع راس بصير كثير هيك، كل واحد عنده رأي وكل واحد شو كل واحد عنده رأيه. شو حيكون رأيه؟ ما بدي موت انه هيدا رأيي الوحيد. بركي واحد بده يروح على مطرح ثاني، بده يروح على مطرح ثاني وبده Don't split، هيدا أول شيء بكل أفلام الرعب، don't split. They do أفلام الرعب they split. بس انه خلص، انه حضرنا افلام رعب، فينا نعرف انه ايه don't إيه، بس لا، I'd rather be alone صراحة. okay. خلصت. عن جد ما مع حدا؟ You need companionship. أنا partner، maybe my boyfriend maybe. ما لا، ممكن تعلقوا مع بعض. الموضوع. وكمان اذا حدا منكم انعض، الثاني بده يضطر يقتل حاله، وانه it's كثير dramatic يعني. خلص alone، ما عم اقول لك من الاساس alone. لازم it's the best تروحي مع حدا بتكرهيه. دغري اتفشوا. لا لا لا، بالعكس، انه مش حدا بتكرهيه كثير، انه you don't trust each other. عرفتي؟ انه حلو يكون في هال dynamic، انه you have to work together. بحب هال dynamic. بس ليه؟ لا، بدي ضلني قلقانة انا. لانه انه بلكي he stabbed me in the back، بلكي. لا، انه ايه، اذا حدا منكم انتاك وجهه، رواق، بتقتلوا بعض، عرفت؟ لانه ما في هال emotional connection، انه لا وبلكي لقينا ال cure ولا الخرا. خليني loner، الله يخليك، ما بدي. okay، طيب انا بحس بروح بكون مع حدا بكرهه والله. شو شو؟ ما في flashlight خرا؟ okay، wow، cool. فيش flashlight. sponsored by كهرباء لبنان هيدي الحلقه. okay، تعال شوف شو في. اكيد حيطلع لي حدا، اكيد مبينة يعني. شو معي اسلحة؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ shotgun. shotgun وفرد. وفرد. طيب يلا. هونيك في فرد شكله تاني او في شيء. ورقة maximum. ورقة اول، لا شكله tape، okay. شو بيعمل؟ recorder. This is H2. What's the situation? A new monster. They've got glowing eyes. هول اللي أول ناس عم يكتشفوا. على فكرة كثير حاسس سميرة عم تتحرك غير بأوضة النوم، إنه إيه there is zombie. خلص كثير بكرههم هول، كثير بكره العالم اللي ما بيستوعبوا شو عم بصير بالزومبي، عرفتي؟ إنه ليه العالم عم تسوق غلط؟ إنه bro الناس ميتة. وحتى هون لك هيك؟ لا، انه حتى هون بالبلد، بتعرفي هول العالم اللي ما عايشين بلبنان كثير، اللي ما بيفهموا ليه التاكسي بيعمل هيك بايده وما عم يعطي اشارة، انه بيقولوا please اعطيه اشارة، انه bro خلص، انه مش فاهمين شيء. ايه، هذا اللي بس geographically عايش بالبلد. I hate those people. طب شو ما حاعمل target؟ لحظة، نحن بمحل ammo او هيك. العبي انت، it's very scary، it's very scary. العبي انت. طب scary، العب. okay. Let me be the girl شوي. Let me be the girl شوي. شو يا partner؟ بقعد مع my partner، انا بقوص عالم جاهزة. Let me be the girl شوي هلا. لحظة لحظة، في gender roles لل apocalypse؟ في جندر انه معروف انه صار apocalypse انا ما حقتل زومبي، عرفت؟ لانه انا بقتل شو ما بدك، بس I need a break من هيدا. او لما بصير زومبي apocalypse في feminist circle. اكيد. لازم نحن كمان نقتل zombies، مش دور الرجال يقتل zombies. okay. طب وين صرنا؟ طلعنا؟ بيكون مثلا ليه عم تقتلوا zombies رجال اكثر؟ distribution. Target females. ومثلا حتى PETA تبعول انا لو كان زومبي ما بيعرف شو عم يعمل، ما تقوصوا، ما تقوصوا، حرام. Rescue him. على فكرة would you use a zombie as a pet عندك بالبيت؟ إذا بتربطيه. This is better than sex slave. هيك؟ اكيد. بتصير هيك تطعميه دماغ كل يوم. اللي بقتلهم جيب لهم. اللي بتقتليهم تجيبيهم. بس zombies التانيين ما بياكلوا zombies تانيين، بياكلوا عايشين. دماغ عايشين. شو بدنا نلاقي له طريقة؟ بنعودها مثل ما بتعود دماغ your boyfriend. Okay. دماغك الك بس لقيك. Okay، لحظة، انت فاكرة اذا صار apocalypse انا وانت حناكلها قبل؟ اكيد انت. ليه؟ لا انه شو هالثقة يعني، من وين جبتيها الثقة؟ انا رشيقة اكثر شوي. شو هي بالركض يعني؟ انه فيني اركض يعني، شو قصدك اني بغل؟ البغال حيموتوا بال zombie apocalypse؟ بس هيك انا رشيق كثير، بس لتعرف كنت عامل باليه. ال zombies كثير رح يريلوا عليك يعني. بعرف ما بعرف يمكن ما يعني حيشوفوك انه خلص لا يعني انه لزلز ويروحوا عليه يعملوا وليمة علي ال zombies. اكيد. يشوني هيك بالقلب، يضربوني كل يوم. طيب ليش ليه نفسه هيك؟ هالدعاية لمنتوس او شيء. ما فينا نقول من دعاية لعلكة، ما بعرف شركة علك. لا علكة ما بتحب كوكا كولا لانه ما انت استعملت كوكا كولا. Fuck, okay, This is gonna be edited out. رواق. ده شو هيدا؟ انتبه، هيدا معقول poisonous، معقول. Thank you، بثبتيني كثير. مفكرة حالها قال بتضاين أكثر مني بال apocalypse. اكيد اكيد نور، اكيد ما مفكرة حالي انا مش. أول شيء على فكرة أنا حاطلع على الضيعة إذا صار zombie apocalypse. طيب طلع انت وطالع. أكيد أمل تضلك بالضيعة. طب تعال نطلع من هلا على الضيعة نقعد، فرصة، لشو قاعدة بالمدينة؟ ما في zombie apocalypse. بلكي صار، ما بتعرف، ما هي ما بتعرف وقتها بتصير. شو كورونا كان حدا عارف وقتها صارت؟ بعدنا عم بسمع على فكرة. What a good example. What a good example. اللي بيضايقني بتعرفي شو؟ الضوء بهاللعبة. It's really ما في عتمة كثير انا. آه! حضل مكمل لاخسر ثاني. ليه نفسهم هيك؟ شو معناته هالشي؟ اخ okay، حضل مكمل. لا لا لا، بعد معي shotgun، shotgun، shotgun. لا okay okay خلص، اجت كل العائلة يعني علي. حي كله صار علي. على فكرة كثير كثير حاسس انه نحن كثير عايشين انه who's gonna make it more in the apocalypse. صرنا خسرانين ثلاث مراحل مثل البهايم. Yep yep، شو نعمل طيب؟ شو بقى؟ خلص خلص خيي، خلص خسرنا.